السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم في افضل واحسن الاحوال باذن الله. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هذا الشهر الكريم بالصحة والرزق والهنا والسعادة والطمانينة والمزيد من الاجر والثواب باذن الله، والعتق من النار ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، هذه تقضيه ديال تقضيه بمناسبة هذا الشهر هذا، يعني على قبل رمضان ان شاء الله، بحال اي تقضيه ديال كل شهر. ما بغيتش ندخل معكم في les détails بزاف، المهم هذه تقضيه en général وصافي. كان شي مواد اخرى ما كايناش هنايا، ما صورتهاش لانني كنت واخداها من قبل déjà، كانت déjà عندي، باقا عندي، بحال مواد التنظيف ومواد غذائية اخرى. فهادشي اللي كاين، خديت من كل حاجة يعني كمية اللي على الاقل غادي تكفيني الايام الاولى من رمضان او لا ديك ال 15 يوم الاولى. هاد التقضيه البنات خديتها من مرجان. كاينين شي يعني هميزات كيف ما كنقولوا، كاينين بعض التخفيضات، يعني الواحد اللي يمشي هكا ويدور ويشوف، ومن الاحسن يكون عنده dépliant من قبل او لا يدخل الانترنت. كاينه واحد l'application الا كنتو كتعرفوها، ديال soldes au Maroc، معروفة هذيك l'application، كتعطيكم les soldes تقريبا في جميع les magasins و les supermarchés و les boutiques الكبار في المول، يعني تقريبا في جميع انحاء المغرب. كتعرفوا les soldes، كتعرفوا التخفيضات فوقاش كيكونوا، مزيانه هذيك تتنفع. كيف ما كتشوفوا معايا البنات هنايا، بغيت نشارك معكم هاد اللعيبات هادو اللي خديت. هاد المقيلات هادو دايرينهم بثلاثة بهم promotion في مرجان، بثلاثة بهم 99 درهم، يعني 100 درهم. ما غاديش يكونوا top اولا شي qualité اللي واعرة، راه باينة من ثمنهم، ولكن ça va، يعني غادي يدوزو وقيتهم. هادو صنع ديال مصر. بالنسبة لهاد القريعات حتى هما عجبوني، خديتهم. هادو دايرين لهم 20 درهم، يعني 19 درهم والفاصله هي هذيك 20 درهم. هادو حتى هما مزيانين، الديكور ديالهم زوين، فيهم les couleurs، كتختاروا الالوان اللي كتناسبكم. انا جاوني مناسبين، يعني نخدموا بهم هكا في الكوزينة كيف ما كتشوفوا معايا. فالثمن تا هو مناسب، يعني مش وغادي ينفعونا اكيد في المطبخ. المهم يدوزوا وقتهم وصافي. بالنسبة اللي كيعنيها الامر، انا بغيت غير نوريكم، لربما شي وحده ما تكونش لاحظات هاد ال promotion اولا ما شافتهمش في مرجان، فهما زوينين الصراحة. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هاد القريعات بعد ما غسلتهم انا عمرتهم كل وحده شنو درت فيها. هادي درت فيها القهوة، اتاي والسكر سنيده. voilà البنات، هادشي اللي كاين. فيديو ديال اليوم سالا، كنضرب لكم ان شاء الله موعد في فيديو قادم، وكنتمنى انني ما نتعطلش عليكم. كيف ما قلت لكم، عواشركم مبروكه، كنتمنى لكم كل خير وكل ما هو كل ما كتمناه كل وحده فيكم. وشكرا بزاف على المتابعة، واللي ما دارش اشتراك تشترك، ومرحبا بها في القناة، وعملوا لي like وخليوا لي les commentaires، وشكرا بزاف والى اللقاء.